السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. سبحانك ربنا وبحمدك لا نخلو من طل إحسانك ووابله وعام إنعامك وقابله. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. إن مسنا الضر أو ضاقت بنا الحيل فلن يخيب لنا في ربنا أمل. الله في كل خطب حسبنا وكفى، إليه نرفع شكوانا ونبتهل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، خير الوصايا الوصية بالتقوى، فهي الركن الأقوى والحبل الأبقى. التقوى سبيل الخيرات وسبب تنزل البركات. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. أيها المسلمون، لقد شكوتم إلى ربكم جدب دياركم واستئخار المطر عن إبان نزوله عنكم، وإن الابتلاء سنة من سنن الله الجارية وشرعة في الخلق ماضية. ومن حكمة الله تعالى أن يبتلي عباده بالسراء والضراء والشدة والرخاء. وإن مما يبتلي الله به عباده حبس الأمطار وغور المياه في الآبار. يقول سبحانه: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. الذنوب والمعاصي يا عباد الله لها شؤم وبيل، فهي مسخطة للجبار ومبددة لكل رخاء واستقرار، وسبب للآفات ومحق البركات. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إن الحبارى لتموت في وكرها من ظلم الظالم. أخرجه البيهقي. وقال مجاهد رحمه الله: إن البهائم لتشكو عصاة بني آدم إذا اشتدت السنة وأمسك المطر، تقول هذا بشؤم معصية بني آدم. لقد غشيت أمتنا المحن وكثرت فيها الفتن وباءت بالوهن، واستطال على بيضتها الأعداء الطغام من كل حدب وقرن، جراء ما أصابها من الفرقة والاختلاف والتدابر والتقاطع والتنافر والتحاسد والشحناء والحقد والغل والبغضاء والتخاذل والتقاتل والغش والبخل بأداء الزكاة ومنع الحقوق والمجاهرة بالعقوق وبخس المكاييل والموازين وفشو المعاملات الربوية وكثرة التشاحن والوقوع في المظالم. وقد أخرج ابن ماجة والبيهقي من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم ينقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. فغفرانك ربنا غفرانك، نستغفر الله
نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أما ضج الفضاء المفتوح بقنوات وفضائيات ومباءات الفساد في الشبكات، أما صدعت تلك المنتديات والفضائيات بما أضرمت من فجور وسفور ومشكلات الأسر والبيوتات والأفراد والمجتمعات. ناهيكم عما تعج به وسائل التواصل من الذنوب والمعاصي الإلكترونية والمخالفات العقدية والشرعية، مزاعم وشائعات، أكاذيب وافتراءات، حرب شهوات وشبهات، نيل من المحكمات والمسلمات، ومساس بالرموز والقدوات، عنف وإرهاب، طائفية واحتراب، مشكلات ومسكرات ومخدرات، في صور من الفساد العقدي والقيمي، وضروب من الانحرافات الخلقية والسلوكية، مع تقصير في إعزاز شعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة إلى الله. بذنوب قوم تذهب البركات وتغير النعماء والخيرات، فالحنث في الأيمان أكثر فعلهم، والبخس أحيوا والحلال أماتوا. لا تنكروا ما نحن فيه، فربما بذنوبنا حلت بنا الآفات. أيها الإخوة المستغيثون، في أوقات المحن والبلاء ليس أمضى من سلاح التوبة والاستغفار والتضرع والدعاء، فهو أنجع دواء لاستئصال عظيم الداء. يقول جل وعلا: ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون، فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. فالتضرع والاستغفار سبب في استجلاب غيث السماء المدرار وتحقق النعم الغزار والخروج من الأزمات والعثار. يقول تعالى عن نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال تعالى عن هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. في الصحيحين من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل يوم الجمعة من باب كان وجاه المنبر، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقال: يا رسول الله، هلكت المواشي وانقطعت السبل فادعوا الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال: اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. قال أنس: ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة ولا شيء، وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار. قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس، فلما توسطت السماء انتشرت فبرقت ورعدت ثم أمطرت. قال: والله ما رأينا الشمس ستا. أغثنا يا إله الكون، إنا عبيد نبتغي حسن النوال، ألا رباه أرسلها رياحا تقل بها من السحب الثقال، وسقها رحمة في أرض قفر تباكت طول أيام عضال. ألا غيثا مغيثا يا إلهي، وسحا نافعا يا ذا الجلال، وأغدقه وأطبقه وجلل مواقع قطره بين التلال. أمة الخير والبركات، في أوقات البلاء والابتلاء
يغلب على أهل الإيمان واليقين حسن الظن برب العالمين، فلا يأس ولا قنوط، بل بشرى وأمل وتفاؤل واستبشار بالغيث العاجل العميم المدرار. فربكم سبحانه مولى رحيم ورب كريم، وسعت رحمته كل شيء، ورحمته سبقت غضبه، إن ربك واسع المغفرة. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا مالك الملك فارفع ما ألم بنا، فما لنا بتولي دفعه قبل، واسق البلاد بغيث مسبل غدق، مبارك مرجحن مزنه هطل. يا رب عطفا، فإن المسلمين معا مما يقاسون في أكبادهم شعل، وقد شكوا كل ما لاقوه من ضرر إليك يا مالك الأملاك وابتهلوا، فلا يردك عن تحويل ما طلبوا جهل لذاك ولا عجز ولا بخل. فيا عباد الله لا تيأسوا ولا تقنطوا، وأبشروا واستبشروا، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين يأتي به الله رب العالمين. يا من يجود على العباد ويغدق، ويبيح ما سأل العبيد ويرزق، ويجيب دعوة من دعاه لحاجة، وينيله اللطف الجزيل ويرفق. فهنيئا لكم أيها المستسقون، أجبتم داعي الله واستننتم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولبيتم دعوة ولي الأمر أيده الله. فأبشروا وأملوا وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، لا إله إلا الله غياث المستغيثين وراحم المستضعفين وفارج كرب المكروبين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا خرجنا إليك حين اعتكرتنا مواقع القطر، وأخلفتنا مخايل الجود والمطر، وأنت الرجاء للمبتئسين والمجيب للملتمسين. اللهم فاسقنا، اللهم فاسقنا، اللهم فاسقنا من بركات السماء، وأمطرنا بفضلك من معاذب الماء. سبحانك يا مغيث اللهفات ويا مجيب الدعوات، رحماك ربنا رحماك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم فاسقنا غيثك ولا تجعلنا من القانطين، ولا تهلكنا يا ربنا بالسنين. اللهم إياك نستغفر وإياك نرجو ونحذر. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء بذنوبنا، ونبوء بذنوبنا، ونبوء بذنوبنا.
فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم ارحمنا وأغثنا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم أغث قلوبنا وأرواحنا بالإيمان واليقين، وبلادنا بالخيرات والأمطار والغيث العميم يا إله العالمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا، يا سامع كل نجوى ويا عالم كل شكوى ويا كاشف كل بلوى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تغيثنا وتسقينا، أن تغيثنا وتسقينا يا جواد يا كريم. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا مريعا، سحا غدقا طبقا، عاما واسعا مجللا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل، عاجلا غير رائث. اللهم أنزل علينا غيثا صيبا ومطرا طيبا، واجعل ما أنزلته قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، وأنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض. اللهم أخرج في أرضنا زينتها وأتمم فيها حلتها، وأدم علينا بهجتها يا واسع العطاء يا كريم يا سامع الدعاء. اللهم ارفع القحط والجفاف والجهد عنا وعن بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من اللأواء والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم ارحم الشيوخ الركع والبهائم الرتع والأطفال الرضع. اللهم اسق عبادك وبهائمك وأحيي بلدك الميت. اللهم أسبغ علينا النعم وادفع عنا المحن والجدب والنقم. اللهم اكشف الضر عن المتضررين والبأساء عن البائسين، وفرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم افتح لنا من الجود والإحسان أبوابا، وأنشئ لنا بمحض الفضل والكرم سحابا، وسق الرياح سوقا حثيثا، وأوقرها من البركة صيبا مغيثا، واجعل منها صلاح أحوالنا وزوال إمحالنا. اللهم إنا نستغفرك ونستسقيك، اللهم إنا نستغفرك ونستسقيك، لا إله إلا أنت، ولي البركات والرزق المبسوط، وكاشف الضر والكرب بعد الشدة والقنوط. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا، واستجب دعاءنا وأجب سؤالنا، ولا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين ولا من رحمتك محرومين يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم إنا دعوناك اضطرارا، وأنت لدعوة المضطر والي، وإنا قد رفعناها أكفا فلا تردد أكفا للسؤال. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحبه وترضاه، واجزه خير الجزاء على الدعوة إلى إحياء هذه السنة العظيمة والشعيرة الكريمة. اللهم وفقه ونائبيه وسائر ولاة المسلمين، ووفق أميرنا أمير البلد الحرام، وامنحه التوفيق والتسديد والعون والتأييد
يا ذا الجلال والإكرام. أيها الإخوة المستسقون، لقد كان هدي نبيكم صلى الله عليه وسلم بعد الاستغاثة والاستسقاء تحويل الرداء، فاقتفوا هديه بالاقتداء والاهتداء، تفاؤلا أن يحول الله حالكم من الضيق والعناء إلى الخصب والهناء والإمراع والرخاء. ومسك الختام صلاة الأنام على بدر التمام وسيد الأنام، عليه من ربه أفضل صلاة وأزكى سلام. صلى الإله على الهادي الشفيع لنا والآل والصحب أهل المجد والحسب، مع السلام على مر الزمان وما جاد الغمام بمنهل من السحب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.